مرحبا، كيفكن؟ اليوم بدنا نعمل رز بلحم. أول شي بدنا نسلق الفروج. أنا حطيت بالطنجرة على الغاز، حطيت فيها مي وملح وتركتن على النار ليغلو، وبعدين سقطت الفروج المقطع. بس تطلع زفرة الفروج منشيلن. وأنا هون محضرة على جنب خلطة البهارات، بحطها مع الفروج لحتى ما يصير في زنخة وتعطي طعمة طيبة للفروج. نصيحة، اغلوا المي بعدين سقطوا الفروج، ما بعود يعمل زفرة كتير. وهون عم شيل زنخة الفروج، ما طلع كتير زنخة متل ما قلتلكن. وهون استوى عندي الفروج، بس يفصل العظم عن الدجاج هيك بيكون استوى عندي. وهون سويت تطبيقة بصل ولحمة مفرومة مع ملح وبهار حلو وقرفة، ورجعنا لكم. هون حطينا اللحمة المفرومة يلي قليناها مع بصلة، وحطينا ربع فليفلة فرمناها صغير مثل ما شايفين. وهلأ بدي سقط الرز يلي نقعتن 4 كبايات. وهلأ رح احط رشة 7 بهارات ورشة ملح، ورح ضيف مرقة الدجاج. وهون ضفنا مرقة الدجاج وبنتركن على النار ليستووا. وهيدي هي النتيجة من بعد ما خلصت. حدن كاسة مرقة الدجاج، ما فيها زنخة أبدا، وعلى وجهها فصفصنا الدجاج مثل ما شايفين، وحطينا القلوبات يلي بيحب يزينها. بتمنى تجربوها، وما تنسوا تعملولنا like و subscribe للصفحة عشان يوصلكن كل جديد.